On the day you were born, I made 2 knives, mixing metals from my home and from this land. One for myself, and when you were ready, one for you. Today is that day. لعبة God of War بالنسبة لي كانت زي شرفة على فكرة الأبوة، على فكرة العلاقة ما بين الأب والابن. لما الأب بيكون عنده تاريخ من التجارب وبنك من القصص والحالات اللي عاشها واللي بدأ ابنه يتعلم منها بدون ما يعيشها. أبوي كان دائما في عنده هذه النظرة اللي أنت ما بتعرفش بس لازم تفهم، أنت ما شفتش بس لازم يكون عندك حس، لازم يكون عندك ردود أفعال. وهنا التوتر اللي بيجي انك انت بدك تغصب حالك على انك انت تعرف اشياء بدون ما تشوفها، بدك تكون جاهز لها بدون ما تجربها. لعبة God of War هي الجزء الرابع فعليا من سلسلة God of War، انتجها استوديو سانتا مونيكا، واللي هي تابع لسوني، اللي هي فعليا بس بتسوي العاب لسوني. اللي بيعرف استوديو سانتا مونيكا وبيعرف العابهم، مثلا اذا في ناس لعبوا جيرني مثلا، ان هذا استوديو بيركز في طريقة القصة على تجربة اللاعب، مش على غصب اللاعب على الشعور بشعور معين. يعني الاشياء مرات اللي بتصير، اي نعم الموسيقى رهيبة، اي نعم القصة عميقة، اي نعم العالم بيساعدك على الانغمار، ولكن اللحظات اللي اللي بيلاقي فيها اللاعب نفسه في الشخصيات، وهذا إشي أنا بشوف إن سوني بلشت إلها فترة بتبدع فيه، بالذات في آخر إصدارات لها، مرورا بلاست اوف اس، انشارتد، هورايزن زيرو دون، حتى لعبة سبايدر مان تاعت انزومنياك. في تركيز كبير على الشخصيات، في تركيز كبير على القصة، وكيف الشخص ممكن يربط نفسه في الشخصية الرئيسية عشان يزيد في الانغمار في اللعبة. كريتوس شخص أول إشي هو إله إغريقي فعليا، حصل على الألوهية من إيريس اللي هو إله الحرب في الأساطير الإغريقية. وبعد ما كان جندي من سبارتا، وأراد الانتقام من موت أخوه، موت مرته وبنته في الأجزاء السابقة، كريتوس تحول لنوع من أنواع صار وحش، صار عبارة عن إنسان يرغب فقط في القتل وفي الدماء وفي الانتقام وفي الدمار، لأن كل إشي بيحبه في الحياة تجرد من أي نوع من الإنسانية وتجرد من أي روابط بشرية تربطه في العالم الفاني. فصفى إن رغبته فقط إن إذا الآلهة لعنوني بهذه الطريقة، أنا راح أرد اللعنة إلهم وأطلعهم. وفعلا كريتوس من أول جزء لثالث جزء كريتوس بقتل كل الآلهة الإغريقية، ما بظلش حدا، حتى زوس اللي هو الأب، إله الأب في الأساطير الإغريقية، اللي هو بيكون أبو كريتوس بقتله. كريتوس إنسان جدا عنيف وعدواني وغاضب، والغضب تبعه بيخوف. لما سوني أعلنت عن إصدار لعبة جديدة لجاد اوف وور، وبتبين فيها ولد صغير، مش ولد مثلا بيقدر يدافع عن، لا ولد ضعيف، ولد قليل، حتى صحته مش تمام. يعني فكرة إنه ممكن كريتوس في لحظة معينة يغضب على هذا الولد، بيضرب كف الولد، ممكن راسه يطير من كتافه. يعني أنا هذا الشيء كان مقلقني، إنه طب هذا الولد هل راح يقدر، يعني شو العلاقة اللي بتربط هذا الإنسان الضعيف الصغير اللي ما فيش عنده خبرة مع الإله الأسطوري اللي قتل، ما فيش إشي بوقف قدامه، ليش ينزل هذا الشخص لهذا الشخص ابنه؟ وبالذات إنه بتبلش العلاقة ما بين هذول الشخصين، هم تقريبا ما بيعرفوش بعض، بس اللي بيضطرهم يبلشوا يتعرفوا على بعض هي وفاة فاي، امرأة كريتوس، اللي هي بتكون بعد ما كريتوس ترك العالم الإغريقي، عالم الآلهة الإغريقية، انتقل لعالم الآلهة الإسكندنافية، النورس ميثولوجي، اللي هي جماعة ثور وأودن اللي بحضر أفلام مارفل، وكل البانثيون الاسكندنافي. القصة اللي بتاخذها God of War على البلاي ستيشن 4 هي قصة شخصيات الشريرة في الأساطير الاسكندنافية، ولكن محكية بطريقة شوي واقعية أكثر. فبنكتشف إن حسب القصة الآلهة الاسكندنافية هم كانوا صراحة المقرفين والطغاة، وفعلا كان في رغبة في تعذيب البشر. وبالتالي احنا لما بنشوف مثلا ثعبان العالم اللي هو الورلد سيربنت،
يورمنجندر اتوقع الاسامي فيش كثير احرف علف، بتلاقي كل الاحرف ملزقه في بعض. بيكون كويس، بيكون زي البت يعني، بيكون زي الحيوان الاليف. وبالذات ان اترياس اللي هو ابن كريتوس بيكون دارس، ومن ناحيه علم اشطر شوي من كريتوس اللي هو بس نازل ضارب وكتل في كل شيء. فبيكون يقرا لما بتروح على مثلا جداريه ولا شيء زي هيك، كريتوس بيكونش فاهم شو هذا. اول شيء بجوز لانه اغريقي، بس ثاني شيء اترياس ربيان في المحل هذا، فبالتالي بيقرا اللي مكتوب وبيشرح لنا. وبالتالي كريتوس اللاعب على الاغلب ما يقدرش يقرا هذا النصوص اللي باللغه الميتا هاي. فبالتالي حلو انه يكون في دائما اترياس اللي هو من ناحيه العالم عنده كثير خبره في اللي قاعد بيصير لانه دارس. للناس اللي لعبوا لاست اوف اس والناس اللي لعبوا انشارتد 4، سوني بلشت تعتمد كثير على النظام هذا اللي هو فعلا الكومبانيون، اللي هو لما انت يكون معك حدا هذا الشخص ما بده دفاع، ما حد مش ضروري انت تدافع عنه، بدير باله على حاله. واترياس لانه بده يعجب ابوه، لانه بده يرضي ابوه، فبتلاقيه مع القوس بينط وبيجيبه بكيم وبحطه لما ينزقط. مش هالمشكله الكبيره يعني، بس انت مثلا تقدر تروح تحررها وبتسمع كريتوس ببهدل فينا. قلت لك ما تنزقطش، قلت لك تدير بالك. I'm sorry. Do not be sorry. Be better. فبتظل في دائما هذه العلاقه اللي كل الناس عاشوها مع بياتم صراحه. يعني الربط ما بين الشاب وابوه دائما، هذه العلاقه تبعت انا بدي اياك تصير زلمه، انا بدي اياك تصير مسؤول، انا بدي اياك تصير قوي، انا بدي اياك تصير مستقر، دير بالك على حالك. يعني انا صراحه عاده بسوي السكشن تبع القصه، العالم، الجيم بلاي. بس في جاد اوف وور كل شيء منغمر في بعضه زي الشوربه، شيء بجنن. في انسجام ما بين الاطعمه وما بين العناصر بطريقه انا ما بقدر احكي عن القصه بدون ما احكي عن العالم، بدون ما احكي عن الجيم بلاي، لان كلياتها مربوط في بعض. وانا بشوف ان هذا اللي خلاها تكون احسن لعبه في 2018. Alright, and the game award for Game of the Year goes to God of War. وبالذات ان في هذا الربط كمان في مرحله معينه طريقه كريتوس في القتال دائما بتذكرك في تاريخ God of War. اول اشي في اللعبه هاي تركيز كريتوس على الليفايثن اكس، اللي هي فعليا فكرتها زي ميونير، اللي هي مطرقه ثور اللي انت بترميها تدعس مثلث عشان ترجع لك، فبتقدر تسوي عليها ابجريد. تقدر تسوي ابجريد على القوس تبع تريس كمان. في اللعبه هذه في عوامل ار بي جي بسيطه، بتقدر تشتري درع، بتقدر تطور على الدرع وكل هذا. اسلوب اللعب مفتوح كليا. الاشي الوحيد اللي انا في القتال ضايقني اللي هي الكاميرا. في لحظه معينه انا لما بكون اكاتل بديش اكون مركز على كريتوس، شو في قدام كريتوس. انا لما بكون اكاتل زي في العاب جود اوف وور 1 2 3 واسنشن وكل الاجزاء هاي، بدي الكاميرا تكون لفوق، اشوف كريتوس في النص، واشوف الدائره اللي حوالين كريتوس وين تتفاعل، عشان انا اقدر يمين شمال فوق تحت قدام ورا، عشان يكون في عندي تحكم في ساحه المعركه. وفي جاد اوف وور على البلاي ستيشن 4 اغلب الموتات اللي كنت اموت هن لان الاشي كان يضربني من ورا صراحه يعني. وبالنسبه لي حسسوني ان كريتوس مفروض يعني ما حدش يقدر يلمس لمسه. وعوده لذلك طبعا بنرجع للشرير الاساسي في اللعبه اللي هو بالدر مقرف، مش يعني مستفز، كريه، رذيل، بس بكل الطرق اللي جعبالك تضلك تدور عليه عشان تضلك تضربه. هو اول شخصيه بتتعرف عليها على اترياس في اللعبه، ومن اولها بفهمك انا مش جاي امزح، انا مش جاي العب، احنا راح نفغش بعض، راح نمزع بعض، راح نقتل بعض. بولدر يعني نص طول كريتوس، بس الضرب اللي بيصير فيها وبتحمل كمية ضرب هائلة لأنه ما بيحسش، لأن إما فريا حطت عليه لعنة إنه ما يقدرش ينأذي لا من إشي، لا من سحر ولا من سلاح يعني، فبطل يحس. فبالتالي هو بس بدور على حدا يحسسه بالحياة كمان مرة، وبده كريتوس يضربه ومع هيك بيحسش شيء. بس بعدين في مثلا أنواع، هو اللطيف فيها إن البوس باتلز مش كلياتهم نفس الاشي، بس ديزاين مختلف للمنظرة. يعني زي مثلا بالنسبة لي العاب زي دارك سولز او العاب زي بلاد بورن، في حين انا في جاد اوف وور ما في بولدر، في التنين، في اولاد ثور الاثنين اللي هم فعليا اكثر كاونتر. يعني بتكون الاشي في جاد اوف وور في سينماتيكس بدخلوا لك في نص المعركة، في بتظل اللاعب منجذب. وفكرة كمان مرة انه فيش تقطيع ما بين المشاهد، هذا اشي كان بالنسبة لي رائع. العالم كمان مرة خط واحد بتظلك ماشي، بتطلع بتروح بتيجي، في حاجة لطيفة
بالنسبة لي في كولكتبلز لطيفة بتزيد الدم بتزيد الريج عندك. يعني أنا بالنسبة لي في نهاية المطاف التطور ما بين كريتوس وأترياس اللي بيصير هو لب اللعبة، هو قلب اللعبة، هو روح اللعبة كلها تكمن في علاقة كريتوس وأترياس وكيف تتطور. العلاقة الطبيعية ما بين اثنين في علاقة فولاذية ما بينهم، ما فيها مجاملة أبدا، بس فيها كون أحسن. ولأن القصة هيك والجيم بلاي هيك كان دائما اللعبة بتقول لك خليك أحسن، كون أقوى، كون أشطر، كون أذكى، كون توقع الشغلات أكثر. أنا بالنسبة لي God of War من أحلى الألعاب اللي لعبتها في حياتي، لا على البلاي ستيشن 4 ولا على بشكل عام، من أحلى الألعاب اللي لعبتها في حياتي. وأنا جدا مبسوط إني عايش أنا في هذه الفترة الزمنية اللي بنقدر نلعب لعبة زي هاد. وأنا إني اخترت البلاي ستيشن 4 إن أجا نصيبي من إن أنا أختار الجهاز اللي فيه عليه كل هذول الألعاب ومنهم God of War بس هذا هو يعني. I can hold on! I know the truth isn't simple, but nothing is when it involves your child. We must be